أنا واجه غبره وأصحابه واجه غبره وأصحابه يا أدري سيدي في حبابه. بسم الله والحمد لله وصلاة ربي وسلامه على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. المشاهدون الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله الصيام والقيام. نواصل معكم حديثنا في برنامجكم بيت القصيد، اللي قلنا إنه بيتناول مقطع مهم في قصيدة من قصائد المدح النبوي، ويتناول موضوع معين. كلامنا الليلة إن شاء الله عن أسماء الحبيب صلى الله عليه وسلم. ونحن عارفين أنه كثرة الأسماء تدل على شرف المسمى، زي ما الناس بيقولوا كثرة الأسماء تدل على شرف المسمى. فأسماء الله الحسنى 99 اسم. والسودانيون عندهم هن في السودان عندهم جرأة، يعني أسماء الرسول أضافوا لها من بيئتهم. حتى المولى عز وجل يعني هو له أسماء معينة، لكن السودانيين بتلقى عندهم أيضا إضافات في هذا الجانب. أسماء الرسول صلى الله عليه وسلم فيها كثير من التنوع. نحن نعلم أن هنالك أسماء قرآنية وردت في القرآن، وفي أسماء وردت في الحديث، وفي أسماء وردت في اللغات الأخرى زي السريانية أو غيرها. بنمر على جميع هذه الأسماء إن شاء الله، أو على كثير من هذه الأسماء. الناس اختلفوا أيضا في عددها، قالوا أسماؤه 200، بعضهم يقول 201، زي الشيخ الصابوني قال أزهر في لونه عنقه كالجيد 200 أسماءه زائدات وحيد. شوف كلمة وحيد دي ذاتها لطيفة كده، 200 أسماءه زائدات وحيد. فأسماءه 200، قالوا 201، بعضهم قال في 300 زي صاحب المستطرف يقول أسماءه صلى الله عليه وسلم 300. ذهب بعضهم إلى أنها 1000 زي ما ذكر الشريف يوسف الهندي، يقول وأسماؤه 1000 تعد وتحسب. طبعا الناس اختلفوا في إنه هل كلها أسماء؟ لا، هي ما كلها أسماء الحقيقة، لكن في أسماء وصفات، وفي صفات انتقلت من الوصفية إلى العالمية أو إلى الاسم. مثلا المولى عز وجل وصف بأنه نذير وبأنه بشير، فنحن عندنا دخلنا عليها الألف واللام وصارت علما معروفا نسمي به البشير ونسمي النذير وما إليه. أولاد بكساوي مدرسة متفردة في المديح، عندهم في الأشواق وفي أسماء الحبيب وفي اللغة بأنواعها، لهم باع طويل. نقيف عند واحدة من مدايحهم إن شاء الله، نخبة الأخيار للشيخ البشير بكساوي، نسمع من إبراهيم ود الفتيح والمجموعة، ثم نواصل الحديث إن شاء الله. نخبة الأخيار مرادي قوم في الأبصار يا زاير. نخبة الأخيار مرادي قوم في الأبصار يا زاير. وخلي في الأسحار أصحاب واللي عرف نياره يا زاير. نخبة الأخيار بمدحك شيد الأذكار بإدراك معنا باستحضاره يا ذاير. نخبة الأخيار مرادي القوم في الأبصار يا زاير. وكونها الأعذار كثيرة وجعلها لإنذاره يا زاير. نخبة الأخيار فيا مولاي بابن هاي نفوز لا تعوي الأوزار يا زاير. نخبة الأخيار مرادي قوم في من أبصاره يا زاير. هاي نحن والراغبة ديار الخاتم العاقب هو يا زاير. نخبة الأخيار
الذي مدحو يتلى عن غيبة لازم مدحو يتلى اي بحب للقلوب شبيب يا العين جات له لايكة وعضوان خيبري حكى يا داير نخبة الأخيار أنا مسموم بلا شك أنا مسموم بلا شك وسجنا مع الظبية الفكا يا داير عايو ابن غصيا ويا لا ذات صيد الصيف يا داير نخبة الأخيار ويرد مع العين مخصوص والله ورد العين مخصوصي كتسبيح الطعام وحصيه يا داير حامد النسل وحيد في الأنبياء ورسله يا داير نخبة الأخيار مقام وناله من يصله والله مقام وناله من يصله لكونه والأصل فغل ذو الجبية بنع الودد على الحجب يا داير نخبة الأخيار مبجل كونه بالغرب مبجل كونه في الغرب بمختار أكرم ربي يا داير غير مل البرا مع غران اسمه مختاره يا داير نخبة الأخيار محمد أحمد المختار محمد أحمد المختار ومحمود أفضل الأخيار يا داير النسيم ونسيم بعرفه فتق الأجراح يا داير نخبة الأخيار فجود يا ربي يا ربي فجود يا ربي بالمرام مع وصولي واجتمع بالراح يا النسيم بشمه فتق الأجراح يا داير نخبة الأخيار فجود يا ربي يا ربي فجود يا ربي بالمرواح مع وصولي واجتمع بالراح يا داير يود بلا حذف أو صلاة الباري للصافي يا داير نخبة الأخيار محمد زينب كساويش فيه محمد زين كساويش من الداع الذي مخفيه يا داير نخبة الأخيار مرادي وما بلا أوطار يا داير. نعم، قال غير مل البار مع إقران اسمه حاء واختار محمد أحمد المختار ومحمود أفضل الأخيار. وشوف المدحة ذكر فيها كثير من أوصافه صلى الله عليه وسلم التي غدت أعلاما عليه صلى الله عليه وسلم. فهو نخبة الأخيار، هذه صفة أكيد. وزيارة الخاتم العاقب، الخاتم العاقب دي من الأسماء التي وردت في السيرة. وحامدا نسله، ومن أسماء صلى الله عليه وسلم الحامد.
ووحيد وأحيد. هو قال وحيد في الأنبياء ورسله وحيد، وعندنا أيضا اسم أحيد، ومحمد أحمد المختار ومحمود. دي كلها من الأسماء المشهورة جدا والمعروفة عندنا. زي ما قلنا محمد وأحمد هي أسماء قرآنية، والمختار صفة، والمحمود برضها من صفاته صلى الله عليه وسلم. فزي ما قلنا هو في القرآن عنده أسماء، في التراث الإسلامي عموما عنده له صلى الله عليه وسلم أسماء، وفي اللغات الأخرى عنده أسماء. في القرآن زي ما قلنا محمد وأحمد والبشير والنذير والسراج المنير والرؤوف الرحيم وطه وياسين والمزمل والمدثر، هذه كلها هي من الصفات التي أصبحت أسماء للحبيب صلى الله عليه وسلم. وفي آية الأحزاب يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فدي كلها نحن أصبحت عندنا أسماء. حتى الداعي، ناس أولاد الداعي، أولاد ود الداعي. فالسودانيين عندهم جرأة شديدة في الأسماء، تنقي عندها في مبحث خاص بمباحث الأسماء بصورة عامة إن شاء الله فيما بعد. ففي الآثار الإسلامية هو زي ما قلنا هو محمد وهو أحمد، قال وأنا محمد وأحمد، وأنا الماحي الذي يمحو الله به الكفر، أو الذي يمحو به أو يمحو الله به الكفر، وأنا الحاشر وأنا العاقب والمقفي ونبي التوبة ونبي الملحمة ونبي الرحمة. هذه كلها واردة في الآثار الإسلامية. قبل ما نمشي للأسماء في الكتب القديمة، الحبيب صلى الله عليه وسلم زي ما قلنا عنده أسماء في القرآن وأسماء في كتب السيرة، له أيضا أسماء في الكتب القديمة ذكرت، وأصحاب السير رووها، والمادحون أيضا وقفوا عندها. قبل ما نسمعها نشوف باقي اسمه دال لشيخ الدقوني بأداء محمد رحمة والمجموعة، ثم نعقب إن شاء الله. في طيبة يا سادات بدر الكمال نور يلوح فوقه باقي اسمه دال. في طيبة يا سادات بدر الكمال نور يلوح فوقه. يا حوار تعال نزه لزاد باريق حيز الجلال نور يلوح فوقه. باقي اسمه دال والباقي موجودا نافي المثال، والشرك في حقه أيضا محال نور يلوح فوقه. باقي اسمه دال. في طيبة يا سادات بدر الكمال نور يلوح فوقه. بسن المغال فوق سيد إدريس ياسين بدر الكمال نور يلوح فوقه. باقي اسمه دال. يوما تشيف فيه رؤوس الطفال هو المقدم طر لحم النجال نور يلوح فوقه. ليل غمت الرسول مربوعة مايل الطول قالوا الفحول نور يلوح فوقه. باقي اسمه دال. إن جلس بين الناس يسمو يطول. إن جلس بين الناس يسمو يطول. كون الله زاد شرفه يا هل العقول دوبا يا دوبا. المعتبر كان وجهه في التدوير فاغ القمر نور يلوح فوقه. باقي اسمه دال. شعر الرسول لدعاج يا أهل النظر. شعر الرسول لجعاد يا هل النظر. والحسن في الودجين كف استغر ناوي يا ناوي.
القمر نور يلوح فوقه باقي اسمه دال. شعر الرسول لجعاد يا أهل النظر شعر الرسول لجعاد يا أهل النظر. والحزن في الوديين كف استغر ناوي يا ناوي لو تكتفي بوحدها زي فهيم نعط الصفي نور يلوح فوقه باقي اسمه دال. لصغر كان انفر يا عارفين لصغر كان انفر يا عارفين. يخفي البروق وقت الأحرف رفيه نور يلوح فوقه الآي كثير كفى منه نطق السم الفي القصير نور يلوح فوقه باقي اسمه دال. الضبن طاق أيضا مثل البعير الضبن طاق أيضا مثل البعير. شهدا بأنه رسول طفلا صغير ناوي يا ناوي من طيبة يا عشاق رياح وجن نور يلوح فوقه باقي اسمه دال. حرمت عليه العينان سنة الوسن حرمت عليه العينان سنة الوسن. من شوق رسول الله شرع السنن يا ناوي يا ناوي بعد ما صواب لي نور يلوح فوقه باقي اسمه دال. النبت للزيتون والسنبلي النبت للزيتون والسنبلي. يلبس بها ابن دقون حلة وحلي إن شاء الله إن شاء الله المختار صل عد ما صواب لي نور يلوح فوقه باقي اسمه دال. النبت للزيتون والسنبلي النبت للزيتون والسنبلي. يلبس بها ابن دقون حلة وحلي إن شاء الله إن شاء الله رحم الله الشيخ أحمد بن علي الدقوني. شيخ ود الدقوني من المداح القدماء، هو معاصر لحاج العاقب وجاء بعده حاج الماحي، جاء بعدهم الاثنين، يعني هو من المعاصرين لحاج العاقب. بيت القصيدة عندنا في مطلع هذه القصيدة، يعني الصلاة حقتها ذاتها هي بيت القصيد حقنا، لأنه قال باقي اسمه دال، باقي اسمه دال، يعني آخر اسم الحبيب صلى الله عليه وسلم هو دال، هو يعني اسم محمد أو اسم أحمد أو محمود، دي كلها آخرها هو الدال. بعدين مرات يجي بعضهم باقي اسمه ميم زي الشيخ حياتي مثلا، فيقول باقي اسمه دال في طيبة يا سادات بدر الكمال النور يلوح فوقه. فإذا جينا نحصي من أسمائه هو البدر وبدر الكمال، موجود عندنا بدر الزمان وأسماء كثيرة مضافة إلى البدر أصبحت أعلاما على الحبيب صلى الله عليه وسلم. تلقى في القصيدة جوا المختار والمصفى والمعتبر، دي كلها من الصفات ومن الألقاب
اللي بتنتقل من الوصفية إلى العلمية عندنا خصوصا في السودان. أما الأسماء في الكتب القديمة منها المنحمنة ومنها البرقليطس. المنحمنة والبرقليطس ذكرهم والسعد يعني في واحدة من مدايحه، هذا المنحمنة والبراقليطي هذا حمطية لا شك وتغليطي، هي ذاتها زي الروتانة كده لغتها عويصة شوية. هذا المنحمنة والبراقليطي طبعا هو الاسم لأنه اسم أعجمي قد يكملونه وقد يقطعون منه شيئا، وأصل البراقليطس في الإغريقية اللي هو جاي منها أصلا، وهذا حمطية لا شك وتغليطي. بعدين في مرة ثانية يقول قل لي يا منحمنة أنت إلينا ومنا، قل لي يا منحمنة أنت إلينا ومنا. ابن هشام في السيرة ذكر أن المنحمنة بالسريانية هو محمد، وكذلك هو بالرومية البرقليطس، يعني إذن المنحمنة بالسريانية وفي الرومية هو البرقليطس أو الفرقليطس، وعنده كثير من ضروب النطق. أما الأسماء السودانية فحدث ولا حرج. نحن قلنا السودانيين عندهم جرأة في مبحث الأسماء ده وبياخذوا راحتهم شديد. يعني مثلا المدينة النبوية ذكرت لها كثير من الأسماء، السمهودي ذاكر لها قريب من 94 اسم ومعروفة الأسماء حقتها، لكن السودانيين جو سووا لهم أسماء حقتهم هم لا يشاركهم فيها أحد، وخاصة الكنى، يعني قزاز الماحر طابة، قزاز نخيل شبك وغيرها، مما وقفنا عنده كثيرا وصار واضحا. من أسماء الحبيب صلى الله عليه وسلم في السودان ثنيت بشمس الفلاح القرشي قيدومة الصلاح، ثنيت بشمس الفلاح. كثير من أهلنا الآن يحملون اسم شمس الفلاح، ومن مشاهيرهم شمس الفلاح ابن الشيخ حياتي عندنا في ميدان المديح. والقرشي هو نسبة للحبيب صلى الله عليه وسلم، لكنها صارت علما على الناس. يعني أنت لما تقول مثلا قرشي في غير السودان يعني يحسبون أن هذه القبيلة وبس، لكن نحن القرشي بالألف واللام أو قرشي بدون ألف ولام هي اسم من الأسماء، يعني النسبة انتقلت إلى العالمية. ده صالح الأمين ثنيت بشمس الفلاح القرشي قيدومة الصلاح. وحاج الماحي ثنيت بالبقان وسيلة قيدومة الرسل ودليلة. هو الكلام هنا وصف، ثنيت بالبقان وسيلة قيدومة الرسل ودليلة، لكن احنا عندنا الوسيلة ابن فلان ابن فلان. وتحية لأخي الفريق الوسيلة الذي يحمل هذا الاسم في الشرطة. الدليل أيضا نحن نسمي الدليل احترت حربية هناك في يقول نعم خطك كتب ود الدليل، كان خطاط مشهور ود الدليل ده يخط المصاحف. والدليل أحد الدراويش العيكورة في منطقة ود مدني عليه رحمة الله، كان رجلا صالحا ولا نزكيه على الله. فالشاهد أنه الوسيلة والدليل هي أوصاف تحولت إلى أعلام وأصبحت مشهورة جدا جدا عندنا. شيخ حياتي يقول طال عياي ما كني زين والله شوك طه الخزين. والخزين اسم راسخ عندنا من اسماء أهلنا خصوصا في الأرياف وفي الأقاليم. اسم الخزين ده معروف. وتحضر يقول يا الدخري يا الخزين منك بطايل يمتين. الدخري نفسها من الأسماء المشهورة جدا عندنا، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم هو المدخر إلى يوم القيامة. بل بعض الناس يصغرونه يسمون الدخري والدخيري، والتصغير مرات بيكون للتمليح، يعني ما دائما التصغير يا اخوان هو لتقليل القيمة او للتحقير، احيانا التصغير بيكون للتمليح، زي الوالدة في البيت لما تقول يا بنيتي او يا وليدي، هي انما تملح الاسم لا تقلل من شأنه. والسليمان يقول يا الدخري الدسيس يا عروة الإسلام، أضاف لنا كمان تاني بعد الدخري أضاف الدسيس. والدسيس ده الشيء المحفوظ، دسيته يعني اختزنته أو كنسته لوقت الحاجة. والرسول صلى الله عليه وسلم نحن بنختزنه وندخره وندسه لوقت الحاجة اللي هو يوم القيامة حينما نكون محتاجين لشفاعته صلى الله عليه وسلم.
وتحليب يقول الشفوق الماهلة أبطريقا ساهلة كف بالعطاء باهلة ويرحب بجيبا خلا. الشفوق الماهلة، وماهل واحد من الأسماء المعروفة عندنا خاصة في كردفان، ماهل اسم مشهور. والتحية لحافظ القرآن وإمام مسجدنا قديما محمد ماهل من أبناء كردفان. فالماهل يعني هو اسم معروف ومشهور. بل المهل أنا ذكرته أشرت إليه في المقدمة، ورد عند وتحضر أيضا ذو القامة الوسط يا المهل، ذو القامة الوسط يا المهل الماك شطط. يصف الحبيب صلى الله عليه وسلم بذو القامة الوسط يا المهل الماك شطط. فالمهل اسم مشهور جدا ومشهور منتشر عندنا في السودان. ويعني ما من المهل يا اخواننا، المهل اللي هي اتساع صدر الانسان وتحمله وما اليه. طيب زي ما قال المهل والماهل واحد، وكفوا بالعطا باهلة يرحم بجيبا خلا. اللهم ارحم الجيوب الخالية واسترنا في الخالية وأكرمنا في التالية، وإلى لقاء إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. على باب وادخل جوا محراب انا واجه قبره واصحابه، واجه قبره واصحابه يا ادري سيدي في حبابه. على